ماشي ديال الجزائر، هذا مغربي ماشي ديال الجزائر. هذا 100%. 100%. واش الاخوان، السلام عليكم. اليوم كنتواجدوا في عروس الشمال طنجه، نصور لكم فيديو تاع الشوارع اللي من تاعي كاينه اندريا من سبليون. Cómo estás؟ السلام، بخير الحمد لله. الصديقة هذه اندريا من اسبانيا، كتدوي الدارجة احسن مني. Tú hablas muy bien دارجه. احسن من حكيمي. احسن مني انا هنا. ايه. احسن مني انا، احسن من كلشي. اختنا اللي كدوي الدارجة مزيان. وعلى اليسار نتاعي كاين لوبيتا من المكسيك. Hola. Tú también hablas دارجه؟ Claro. أنا دارجة شوية. ¿Dónde aprendes الدارجة؟ المهم الدراري داروا واحد الحملة كتشجع السياحة الداخلية والخارجية ان شاء الله في المغرب. ما تنساوش ضروري تابوناو قبل ما تفرجوا. Abonner قبل من فرس. والله الدراري ما فهمت، كنت غادي مع لي ما بيت تلاقيت بهم بجوج كيدويو الدارجة احسن مني انايا والله. Tú hablas más mejor دارجه que yo؟ غير شوية. ها شويه، OK. تعلمت العام اللي فات في تغاسوت ودابا شوف. واش غنديروا اليوم في طنجه؟ اكل، خاصني ناكل حيت غنموت، والله غنموت، كاين حرارة بزاف، غنموت غنموت غنموت، يلا. اش بغات تاكلي انت؟ حريرة. والله الا حمقوني بجد واحد الدارجة واعرة ها. صراحة حريره دابا لا. Aquí la comida en Tánger es un poco similar en la comida en España. Tenemos bocadillos, tenemos aquí paella, tenemos muchas cosas. Eso de la paella hay que verlo. ¿Quieres comer? بايا في المغرب. ويلي احسن من اسبانيا لا. بزاف. دابا غادي نجربوا bocadillos ديال الشمال ديال المغرب. تبغي الحار؟ حار، هذا الحار. اول حاجة غادي نجربوها اليوم هنا في طنجه هي ال bocadillos. كاين في السبليون وال version المغربية شوية مختلفة هنايا. كي داير ال bocadillo هنا في المغرب مقارنة مع السبليون؟ هذا بحال بحال. بحال بحال تقريبا. حنا شوفي، حيت في مدريد كيديروا مع الكالامار لا؟ Bocadillo de calamar. في مدريد هو ديال الكالامار، هنا الخبز ماشي بحال الاغادير. اش كاين هنايا؟ عندي واحد bocadillo ديال طنجة. غادي ناكل. هذاك الحار ماشي مشكل. مسخة. والله الا كدوي عربية احسن من حكيمي بالرب. كاين زيتون، كاين الفريت، كاين بيض، كاين خيسو و كاين البصله. كيتشوب، البصله، وقيله تونه، كاين تونه. كاين التونه. انا ديما كنقول بسم الله. مزيان. غير خبز بلاتيك شيت، غير خبز، سكوت واسكت. بالصحة والراحه. زوين بزاف، لا الصراحة بنين بزاف. احسن من مدريد. Es diferente. ماشي بحال بحال، ولكن مقود. Vamos a probarlo. بسم الله. Güey, está bueno. Bocadillo Tánger está bien padre. ناري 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 ناري، كليتي كلشي. Ça muy bien، احسن من ديال مدريد بزاف. ولكن انت كنت في مدريد. اه. كليتي bocadillo calamares. اه، هذا احسن، هذا فيه بزاف، فيه خضيره فيه، والله الا احسن بالله. Oh, qué mentiroso، كذاب، كل مغربية كذابين. المهم ما يمكنش تجي لطنجه بلا ما تجربوا اتاي الشمالي تاع طنجه. اش غنديروا دابا؟ غادي نمشيو قهوة حافة ها. باش نشربوا شي اتاي. غنمشيو لاحسن بلاصة كاينه في طنجه باش تشرب اتاي وتشوف واحد المنظر زوين تبارك الله في القهوة. سميت القهوة؟ حافة. حافة. وقيلة. هي والله تا عارفه طنجه وحسن مني. بلاتي حيت بغينا. صورة، نصوركم. انا براسي الاخوان هاد القهوة هادي والله ما كنت عارف سميتها، والله هي عارفه دابا العربية احسن مني وعارفه طنجه احسن مني كاع. عرفتي شنو كيضحكني؟ هي انني انا ما عارفش القهوة سميتها وانت عارف الحافة، انا ما عارفهاش. تعلم وصافي. دابا نسيت بزاف دارجه حيت دابا كنخدم في اسبانيا و انا ديما دوي بالدارجه. شحال داير؟ ماشي 4 دراهم. اه 2 دراهم، 2 دراهم. باش نصايبوه؟ ها؟ حميت مطحون هذا. حمص مطحون. من الحار. ديال الحار، ديال الحار. الله يكبر بك. غادي نصير مع الحمص. بسم الله. هذا الحار. هذا الحار. تحد الحمص، تحد الحمص والماء والملاح والزيت. زوين زوين. هذه ثاني حاجة غادي نجربوها هنا هي البيتزا ديال طنجه. شوفوا كي دايرة، حمص مطحون مع الزيت مع الكمون الحار من الفوق، يا سلام. بنين بزاف. واعرة مخوض. والله الا واعر الدراري والله. بنينة. شكون عجبك اكثر، هذا ولا bocadillo؟ هذا. هذا احسن. والمقادير هنايا simple بزاف، كاين هنا كاين غير الحمص والزيت صافي. صافي. صافي غير الحمص الماء والزيت. واعرة بزاف. bocadillo فيها شي 20، فيها خيزو الزيتون الطون. وهذه شحال؟ هذه فيها غير الحمص والزيت صافي. En español we say cojonudo. مقود. والله يلا cojonudo الدراري والله. دابا القهوة نتاع الحافة كاينه في واحد الزنيقه هنايا اللي هي غابره بزاف، يلا لقيناها الحمد لله. هنايا اتاي مختلف ماشي بحال اتاي ديال اكادير، هنايا كيعطيوك كاس طويل. زوين بزاف. تاع المنظر تبارك الله، انا في طنجه هنايا في هذه الحافة منظر خيالي. شوفوا الاخوان ال passeport تاعنا تبارك الله فيه غير المغرب. Nationale فين la carte؟ شوف ما عنديش. خاصك passeport خضر نتبادل انا وياك. لا. علاش لا؟ No no no. عطيك انت خضر وعطينا انا احمر، وديك الساعة كلسيت انا في المغرب بقي هنايا. حمار حمار ديالي مزيان. تبادلي معايا دير فيها خير. ايه بغيت هذا باش نسافر. اسمح لي. ماشي مشكل. كتجيك الدارجة صعيبة ولا سهلة باش تتعلميها؟ صعيبة بزاف. بزاف. ولا شحال ديال الوقت باش تعلمتيها؟ الدارجة واحد عام، ولكن تعلمت شوية ديال الفصحى، ولكن غير شوية حيت صعيبة صعيبة. ودابا كنكتب وكنقرا بالعربية. والله الا كندوي معاه بحال شاد السول ماشي في راس الدرب ولا شي حاجة، ما فهمت والو. كدوي الدارجة احسن من حكيمي. ايوا. شكون احسن، الدجاج ولا الحوت؟ كلشي حار كيتعدل الحضر، كلشي بحال المذاق ديالو. عطيني وحده وحده. مع المنظر ديال الحافة يا سلام. هذه ثالث حاجة غادي نجربوها هنايا في طنجه مع هذا المنظر ديال الحافة والزد اللي جرى. نتسناو اتاي ولا ناكلوها دابا؟ لا دابا دابا. دابا دابا. دابا. واخا. شنو هذه سميتها؟ هذا بريوات. بريوات، ديال كروفيت ودجاج. يلا هذه نتاع الدجاج. صافي. غناخذ ديال الحوت. بسم الله. بنينه، ولكن البريوات ديال اكادير احسن من هذا. ندوقها الدراري نقول بسم الله ديال الحوت. فوق الهاد بنين بزاف. كاين ديال الحوت حسن. انت بني ما كذا. هذا وكيله احسن من دجاج، ولكن احسن في اكادير في السوق مزيانه. وهذا هو دابا اتاي الله وصلنا تبارك الله في هاد القوايد ديال الحافة. شوف الطبلاني تبارك الله كيدير داك الزليج المغربي الاصيل. ماشي ديال الجزائر، هذا مغربي ماشي ديال الجزائر. هذا 100%. 100%. تبارك الله داك الشيء original مع اتاي مع المنظر ديال البحر. اش بالك في هاد المنظر هذا تبارك الله؟ زوينة بزاف حيت كتشوف كلشي. هذا شوف اسبانيا تينتين. تينتين. بصراحة النعناع بزاف مع الاقامة مع السكر. في غدير ما كاينش معانا غير شوية. اش بالك هذا ولا السانغريا؟ ما شرب والو. والله ما شرب سانغريا. اتاي احسن. سي صح. Es como والله توا الله الشماليين تبارك الله كيصرعوا اتاي 10/10 قسما بالله الا. شوف الحياة السعيدة. اش بغيتي؟ شوف هاد اتاي هو سكر باتاي ماشي اتاي بالسكر. هذا غيدير لي الدود. دود؟ دود. علاش؟ حيت حالو بزاف. غادي نودعو هاد المنظر هذا خلاب الجميل وغنمشيو دابا نقصيو. شنو غناكلو دابا؟ دابا غناكل البصاره. اول مرة تجربي البصاره؟ كنفطر البصاره كل نهار. بصح. بصح. ولكن هنايا في طنجه مختلفة شوية، الطنجاويين معروفين بالبصاره. شو دابا نعوجوها نمشيو نقصيو البصاره؟ مشينا يلا يلا. والدراري غنديها غنوكلها البصاره دابا، نمشيو ناكلو انا وياها البصاره هي ولوبيتا. تكون اخر حاجة لا الله يحفظك والله راني شبعان. خاص نخلي شوية تاع l'espace هنايا باش ناكل البصاره. صافي. اسمعي اسمعي، الماكلة ديال المغرب هنا ما كتستبليون هنا. متفقه معايا ولا لا؟ بحال. لا ماشي بحال بحال، لا مختلف. بحال بحال. لا كسكس احسن من باهيه. باي. صعيبة. كسكس ولا باهيه؟ وقيلا كسكس. No حمله مشيشه. المهم الاخوان، اخر بلاصة نصور لكم اليوم هذا المطعم هذا كاين في ال centre تاع طنجه هنا في هذا ال rond-point الكبير معروف واحد المدينة هنايا. عافاك، اعطيني واحد بصاره وواحد pipi. واحد pipi مع الديطوس ولا غير pipi وحده؟ pipi بوحدو، pipi مع la sauce tomate. اه صافي، حتى هما الربع المسائل. الله يحفظك. شكرا. غنشربوا حتى المونادا. اش كيعجبك، بومس ولا هواي؟ الماء. الماء. اه. صح. انت مغربيه؟ مغربي انا. الاكل الرسمي تاع الشمال المغربي الله وصلت الاخوان هي البصاره الشمالية الحقه وطريقه. كيعطونا معنا هي الحار. ويلي ويلي. حار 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 لك شويه. ¿No te gusta cuánto pica? انت شوية loco, eh. Más, más. No, صافي صافي صافي. قطع الخبز هذا. من الراي نتاعك في البصره المغربيه؟ بسم الله. الدراري الشماليين تبارك الله في طنجه هنا كيختروها مزيان، هي غمسات. بنين بنين. شنو عنده؟ هذا فيه فول. اه. خضير. مزيان. فول مطحون مع الحار والكمون. هذه واحد الاكلة عندكم هنايا في الصبليون، البيبيل، تانسبيرو منهم الطنجاويين وصيبوا لنا هذه اللعيبة هذه. في اسبانيا بلا ماتيشا. لا مطيشه، كيديروها مع الثومه. غير gamba وتومه الزيت. هنا في المغرب كيديروا فيها الثومه والربيع بزاف والمطيشه، هي تغمس. اش بان لك؟ سخون. الدراري، كروفيت صغير مازال fraîche جاي من البحر الابيض المتوسط مع مطيشه والربيع. بزاف. ها؟ بنين بزاف. احسن من ديال الصبليون. Este tiene más sabor. هذا حرة. داك ال gamba فتية بزاف مع ديك المطيشه والعطريه نتاعها والربيع، والله حتى واحد ال combo الدراري راه ما يمكنش انتم. البلبل احسن من البصارة. شنو احسن حاجة كلتي اليوم؟ البلبل. بيبيل احسن حاجه. إيه. احسن من كل شيء هذا. والله لا وارد الدراري، سمحنا هذه الكلمة هذه. شومة شومة. تعرفوا القصة نتاع اندريا ملقبه بفاطمة هنا في المغرب؟ الأول مرة اللي سافرت المغرب كنت في مراكش مع صاحب ديالنا، ومن بعد في شهر 7 مشيت لتغازوت بوحدي ودرت ال surf تما وعرفت بزاف ناس تما اللي كيخدم اونلاين، بغيت ندير بحالهم. رجعت لتمرات و كيعجبني بزاف. ومن بعد في شهر 4 ديال العام اللي فات انا عشت في أكادير واحد عام حيت بغيتي خدام ودير ال surf وكل شيء. ودابا عندي واحد agence ديال السفر وانا داير ال groupe بالاسبانيوليات وندير ال surf ومشينا ندير ال quad وتملالين وصافي. فوقاش اول مرة تلاقينا انا وياك؟ هادي عامين. عامين. تلاقيت مع عامين هذه ما كتفهم والو في الدارجه، الدري ما عارفه حتى لعبه. فاش تلاقات معايا هي حتى انا ما كنت عارف الصبليونيه. لا شوف، دابا هو كيدوي بالاسبانيوليه وانا بالدارجه. كتشوفي عندك شي مستقبل هنا في المغرب ولا لا؟ ان شاء الله، بغيت l'agence ديالي كبيره. ان شاء الله. شوية شوية. بغيت ندير السفر للصحراء، داخله، طنجر، أصيلة وهذا. الاصدقاء، الفيديو نتاع اليوم تاع اكل الشوارع مع اندريا ومع لوبيتا في طنجه هنايا سالا. نشوفكم ان شاء الله في الفيديو الجاي في بلاصة اخرى في مدينة اخرى. دير abonner في هاد القناة.